بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا وخالقنا ورازقنا ويرضى. اللهم لك الحمد نحمدك اللهم بمحامدك كلها ونشكرك على آلائك كلها. اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله سره وعلانيته. اللهم أنت أهل أن تحمد وأنت أهل أن تعبد. لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالإيمان. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام. اللهم لك الحمد كما هديتنا للقرآن. اللهم لك الحمد كما علمتنا الحكمة والقرآن. اللهم لك الحمد كما يسرت لنا من صيام شهر رمضان وتلاوة كتابك العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. اللهم لك الحمد أنت قلت وقولك الحق المبين. اللهم أنت أصدق القائلين ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا. قل صدق الله
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، لا إله إلا هو المتوحد في الجمال، المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، والمتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده، الذي نزل الفرقان على عبدي ليكون للعالمين نذيرا. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ومالكنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد بالقرآن. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك، نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا رفيقا، اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا رفيقا، اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا حبيبا، اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا محبوبا، اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا رفيقا وفي القبر مؤنسا، وفي القبر مؤنسا، ويوم القيامة شفيعا، وعلى الصراط سائقا وقائدا، وإلى الجنة موصلا، وإلى الجنة موصلا، وإلى الجنة موصلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة من القرآن كرامة وشرفا، وبكل سورة من القرآن سلامة وعافية، وبكل جزء من القرآن جزاء في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويؤمن بمحكمه ويؤمن بمحكمه ويعمل بمحكمه ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابه ويتلوه حق تلاوته. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه ممن يقيم حروفه وحدوده، ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه
حروفه ويضيع حدوده. اللهم ألبسنا به الحلل، اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الذلل، وأسكننا به الذلل، وأسكننا به الذلل. اللهم أنت اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيت يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك فينا ومن لا يرحمنا. اللهم اجعلنا لكتابك من التائل، اللهم اجعلنا لكتابك من التالين، وعند ختمه من الفائزين، وعند ختمه من الفائزين. اللهم قد حضرنا ختم كتابك، اللهم قد حضرنا ختم كلامك، اللهم قد حضرنا ختم قرآنك، وأغنخنا متايانا ببابك، اللهم أنخنا متايانا ببابك. اللهم إنا نقف ببابك ولا ترد أيدينا صفرا خائبا. اللهم لا تردنا عن جنابك، فإن تردنا فلا حول لنا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجود والمن والكرم، يا ذا الطول والإنعام، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، ورقاب والدينا، ورقاب أساتذتنا ومشايخنا وشيوخنا وذوي أرحامنا وأقربائنا ومن له حق علينا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم والدينا، اللهم ارحم والدينا، اللهم ارحم والدينا. رب ارحمهما كما ربونا صغارا، رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك، ونثني عليك الخير كله، ونشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد، اللهم إياك نعبد، ولك نصلي ونسجد، وإليك نسعى ونحفد. نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم ارحم على المسلمين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين،
اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر ديار أعداء الدين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا مولانا إلهنا رازقنا ومالكنا وخالقنا. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين. اللهم ارحم على المسلمين. اللهم ارحم إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم ارحم إخواننا المسلمين في كشمير. اللهم ارحم إخواننا المسلمين في باكستان. اللهم ارحم إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين ودمر ديار اليهود. اللهم دمر ديار اليهود. اللهم دمر ديار اليهود وأذل الشرك والمشركين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارزقنا صلاة في المسجد الأقصى قبل الممات. اللهم ارزقنا صلاة في المسجد الأقصى. اللهم ارزقنا صلاة في المسجد الأقصى. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكرومين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت. اللهم أنت الولي ونحن الفقراء. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم إنا خلق من خلقك ولا تجعلنا من الهالكين. اللهم لا تجعلنا من الهالكين. ربنا واجعلنا مسلمين لك. اللهم اجعلنا مسلمين لك. اللهم اجعلنا مسلمين لك كما قلت لنبيك إبراهيم إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ربنا واجعلنا مسلمين لك أيضا يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا. واللهم أرنا مناسكنا وتب علينا يا تواب وتب علينا يا رحمن وتب علينا يا منان وتب علينا يا حنان وتب علينا يا ربنا. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. أذهب الباس رب الناس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم ألبسنا لباس الصحة والعافية. اللهم اشفنا شفاء كاملا عاجلا. اللهم اشفنا شفاء كاملا عاجلا. اللهم يمن حساب
حسابنا اللهم يمن كتابنا اللهم يمن كتابنا وبيض وجوهنا ويسر حسابنا اللهم اجعلنا اللهم ارزقنا جوار نبيك في الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم ارزقنا عند الموت بلا إله إلا الله اللهم ارزقنا عند الموت بلا إله إلا الله اللهم ارزقنا عند الموت بكلمة طيبة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين وأعتق رقابنا في ليلتنا هذه أجمعين اللهم ارض عنا اللهم ارض عنا اللهم ارض عنا وتقبل منا صيام رمضان وتقبل منا قيام رمضان وتقبل منا تلاوة القرآن وتقبل منا اعتكافنا وتقبل منا كل الأعمال ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على رسوله خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين الله